يلا بقى عشان عملت لكم النهارده غدا بالتتبيله السحريه بتاعتي زي كنتاكي بالظبط ويمكن احلى كمان. ايه ده يا كلب البحر؟ ده زي بتاع كنتاكي بالظبط. واحلى كمان يا بابا، والله العظيم احلى من كنتاكي. عشان تعرفوا بس ان انا شاطره وطول عمري بعرف اعمل اكل كويس ويمكن احلى من كنتاكي بتاعكم ده كمان. بقول لك يا ماما، امال فين البيبس؟ عندك جوه في المطبخ. ثانيه واحده. ماما بتعرف تطبخ كده. فين الكوبايات؟ انا عارف والله العظيم عارف متأكد. يا بنت اللعيبه، تعرف تطبخ يعني؟ والله انا اقول لبابا. يا بابا انا والله ما كنت هتكلم، ما كنتش هقول حاجه، وانا ايش ضمني